تقيا 10 مرات غير خرج من نهر السين. وهذه اللاعبة قالت لهم كي كنا نعوموا كنا نحسوا عفايس يعوموا معانا. بلجيكا تنسحب من الالعاب الاولمبيه، وهذا اللاعب ما حبش يرقد في ال chambre تاعو، رقد في الشارع وما حبش ياكل من الفندق. اللاعبين والمشجعين ما حبوا لا ياكلوا لا يشربوا في فرنسا، وبزاف من المشجعين ولاو البلدان تاعهم وقالوا لك فرنسا تلوث فيها كما في الهند. على بالك شحال كاين من فار في فرنسا؟ في باري وحدها كاين 7 ملايين فار، والمجموع تاع سكان فرنسا كامل 2 ملايين نسمة. الناس كانت تحسب بلي فرنسا بلاد نظيفة كما كان يوصلها لنا الإعلام، بصح اللاعبين والمشجعين انصدموا من التلوث اللي كان في فرنسا. وقال لك حتى في فنادق 5 نجوم وتلقى الفضلات تاع الفيران وتلقاهم حتى في الغرفة تاعك. والمشجعين واللاعبين قالوا لك أسوأ بلاصة تقدر تعيش فيها هي باري، بصح هذه ما قالوها لناش les Algériens راهم عايشين تما.